اللهم إنا نسألك رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا وتلم بها شعثنا وتحفظ بها غائبنا وتعصمنا بها من كل سوء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم ألهمنا رشدنا وقنا شر أنفسنا اللهم كما حسنت خلقنا فحسن خلقنا. اللهم